كيف حالكم؟ تمام. طبعا هاد ما فيديو، انا نسيت اعرفكم بالهي بالفيديو الاول انه عن اسمي. طبعا انا قلت لكم، بس انا نسيت لكم انه قلت لكم انه رايح على الرياضية، بس طبعا انا ما قلت لكم هيوم، بس تخلص الامتحانات وكمان رح نعمل هيك فيديوهات. انا هونيك عندي شيء 67 رفيق و50 رفيقة. هونيك هيك نحن بنعمل فيديوهات مع بعض، ورح ننزلكم فيديو انا من هلا مجهز عليه. هونيك طبعا في 4 مسابح، رح اروح على مسبح الورد ورح هي نعمل اصوركم فيديو هنيك، رح تشوفوا احلى. وبتمنى انكم تجوا على هذا المسبح بالبياضية، مسبح الورد. مين ما سألت بيقول لك ايه. وانا اسمي جوني داوود و ايه، وبدي انا هلا بدنا نوصل، بدي انا هلا بالبياض بدي كتير نزل فيديوهات. ايه، بدنا نوصل لل4 مليون خلال 4 شهور. okay، يعني خلال 120 يوم. ايه، لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس. لكم يلا سلام.